هلا والله، شلونكم؟ اجيتكم طريقة عمل عجينة البقلاوة لان هواي من المتابعين طلبوها مني، يأمروني امر. راح استخدم هذا الكوب، قياسات مضبوطة وكاملة، واذا تريد عجينة كبيرة ضاعف الطحين وتعجنها على قياساتي. تعالوا على الطريقة. اول ما نجي نحضر العجانة او جدرية، اي شي تخلي بيه الطحين. هذا كوب، كوبين، هذا الثالث، وهذا الرابع، وهذا الخامس. حسويها 5 كواب. بعد ما ضفنا الطحين، وهسه راح اضيف نص كوب حليب، 1 مكيالة ملح. بعد ما ضفنا المواد، هسه راح نطرقها طرقة بسيطة، وراها راح نجيب المي بارد ونضيف شوية شوية، وهسه راح نعجن بيها. وهسه راح نضيف مي لحد ما نوصل العجينة اللي احنا نريدها.